لنا صفر مال ابو سيف، هذا ابو سيف، هاي الصفر مالته. ذني شنو الصفر مالتك ابو سيف؟ صفر غاليات ذني. إيه. خوش. ذني مرهمات يعني، شو بيهن شكريات. اي مو شكريات حتى يذبن حلوات. شوف ذني برا، خلينا ناخذ لنا فد نظره. ذني اغلبية صفر جوازي، ذني زقنزواري لازم عندك. ان شاء الله. هاي الشعلة، هاي شنو هاي الشعلة؟ هاي الشعلة جنح اصفر، شعلة باصفر. ايه. جنح احمر. نقدر نشوفها؟ شوفها. جيبها. شنو هاي؟ هاي الشعلة نادرة هاي. هاي شعلة اصفر. والله شوفنا فعلا هذا جنح احمر. هاي جنح احمر وجنح الاخ. جنح ذيلها. هاي شعلة باصفر. ذيلها اصفر. ايه. زين. وكعكله تحجال سروال بها. ايه. زين. تابع على اصفر. نعم. والزق جنح احمر. يعني الزق شكلين عندك. ايه. نعم. ترهم على بدرنج. ايه. ترهم يعني على احمر. نعم. اي على شكري. ايه. زقه. يعني هاي من زمان تربي صفور؟ اي من زمان اربي صفر. يعني انت لك واهس بالصفور. ايه. يعني هذا البرج مالك مال صفور. ايه. لك واهس بيه. زين بس يبين فعلا صفور نظيفات وممتازات. حتى يدون فراخ ولاحقات. ايه. ياتن. بني بناتين لاحقات. ايه. هذا واحد. بني اثنين هم. بالتوفيق.